رسالة للمؤثرين ديال المغرب، partager هذا الفيديو هذا باش يوصل. هذا هو التضامن. جوج ستوريات في انستغرام، هادشي اللي تيسويو عندكم المتتبعين ديالكم. جوج ستوريات في الانستغرام اصاحبي هما اللي غتبدل بهم التعليم. جوج ستوريات في الانستغرام هما اللي غتبدل بهم الصحه. جوج ستوريات في الانستغرام هما اللي غتبني بهم مستشفيات. ها هادشي اللي، ولكن الشباب المغربي ماشي راجل، ديما تنقولها، حيت اول وحدين خصهم يبداو بهم وهما نتوما، قبل السبيطارات وقبل المدارس وقبل الصحة وقبل التعليم، حيت نتوما ماشي رجال. تتستغلوا المتتبعين ديالكم، ما تضربكمش النفس على المغاربه. حيت انا كون كنت في المغرب ما غنديرش جوج ستوريات، غادي نخرج وغنمشي تاني نحتج، حيت حق من الحقوق اللي تيخولوا لي الدستور، حيت بلادي هذيك وتضربني عليها النفس. ولكن الشباب المغربي ماشي راجل، ما تيشجعش الرجال. وإلا لاحظتوا هما راه عندهم 4 المليون و5 المليون، وانا ما مكمل حتى مليون، وديما تندوي عليك انت. تندوي عليك انت اللي تتفرج فيا. علاش انا تندوي عليك وتضربني النفس قبل من هادشي كامل؟ ديما تندوي على الصحه، ديما تندوي على التعليم، ديما تنقول لك سير كون راجل، سير تعلم حرفه وتعلم لغه. راه المؤثرين ما غيديروا لك حتى شي حاجه. وريني شي مؤثر دار لك شي حاجة انت في حياتك ولا فاتك، وريه ليا، كذبني. وانا عارفكم تشوفوا هذا الفيديو هذا، وانا غادي نزمطكم دابا في هذا الفيديو هذا. بغيتو تكونوا رجال، وكاع المؤثرين اللي في المغرب يديروا وقفه احتجاجية ديال المؤثرين. يلا partagez الشباب المغربي، partagez، زمطوا ليا المؤثرين اللي في المغرب. وقفه احتجاجية يكونوا فيها غير المؤثرين، والله ما يهبط شي واحد فيهم ولا. سير صاحبي، سير صاحبي، راه نعذبكم في الحياة ديالكم. وانا باقي تنقول انا ماشي مؤثر، انا راه ولد الشعب. بسم الله الرحمن الرحيم. من خالد بن الوليد إلى مرازبة فارس، سلام على من اتبع الهدى. فالحمد لله الذي فض وسلب ملككم ووهن كيدكم. من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلكم المسلم، له ما لنا وعليه ما علينا. فإما أن تسلموا وإما الجزية وإما الحرب، وإلا فوالله لقد جئتكم برجال يحبون الموت كما تحبون أنتم الحياة.